السلام عليكم متتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم النهار جديد والفيديو جديد. المتتبعين ديالنا، نبداو معكم الفيديو ديالنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. اليوم نديرو معكم فطور ديالنا، كنا صايمين وغادي نشاركوه معكم ان شاء الله باذن الله. كلشي كيعرف يطيب، كلشي كيعرف، غير حنا بغينا نشاركو معكم الطريقة ديالتي انايا. غادي نحضر هنا واحد شوية ديال الصدر ديال الدجاج، غادي ان شاء الله باذن الله غادي نقطعوه ومن بعد غادي نطحنوه مع البصله. راه كيجي واعر، كيجي زوين صراحة. كنديرو في ال hachoir ديالنا وغادي نطحنوه مع البصله والربيع، قزبور ومعدنوس، وغادي نديرو واحد 3 د الريوس ديال الثومه حتى نطحنوه. عاد ديك الساعة ان شاء الله نخلطو، عاد نديرو ليه عطريه. ملي غنديرو ليه العطريه ان شاء الله باذن الله غادي نخلطو، غادي نقليو منه شوية في الزيت، وواحد شي حاجة اخرى غادي نديروها ان شاء الله في القطبان. راه كنت درتها في ديك الاله العجيبة، الساعة ما ديك مشى ليا ديك الفيديو فاش صورتها. وان شاء الله باذن الله هانتوما معنا، بقاو معنا حتى يسالي الفيديو ديالنا، راه ما طويلش ان شاء الله باذن الله. وغادي نرافقوه ان شاء الله بشوية د الخضرة صوتيتها، وشوية القرعة، وشوية خيزو. ها كيما قلت لكم هانتوما معنا هنا. دابا غادي نطحن معكم الصدر ديال الدجاج، راه كيجي واعر مع البصله، ما نقولش لكم تبارك الله والصلاة على النبي، كيجي بنين واحد البنه فيه صراحة، مع البنه ديال البصله الحمراء كيجي واعر. قزبور معدنوس هنايا. عاد غادي نمشي غادي نجيب العطريه، نسيت ما خليتهاش حدايا، واحد 3 د الريوس ديال الثومه غادي نقطعهم، حيت علاش كلشي غادي تطحن. هانتوما معنا حتى نطحنوا الصدر ديال الدجاج ديالنا ان شاء الله باذن الله. دابا غنحيدو الصوت حيت ما بغيتش نصدعكم. غادي ان شاء الله باذن الله نرجع معكم ملي غادي نطحنوه، حيت غنحيد ليه الصوت، ما فيه الصوت. ها حنا طحنا الصدر ديال الدجاج ديالنا، غادي نخويه، وممنوع الضياعه، ممنوع الضياع. تقولوا هادي راه كدير هادي، راه ممنوع الضياع، راه ما كاينش الضياع. ايوا هادشي اللي كاين، راه ما كنضيعوش، كل واحد يدير جهدو على حسب العائلة، على حسب الافراد عندكم، على حسب. ايوا هادشي اللي كاين، يعني كل واحد هو كل واحد شحال بغا يدير، بغا يدير نص كيلو، بغا يدير ربعه، بغا يدير كيلو، بغا كل واحد الافراد ديال العائلة اللي عنده. تقدر دير غير ربعه مثلا، على حسب، يعني كل واحد هو. ونتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسلامة والعافية ان شاء الله باذن الله، وطول العمر. كما كنقول لكم ديما المتتبعين ديالنا، راكم عزاز، راكم ديما فوق الراس، راكم ديما كما كنقول لكم ديما راكم ديما عزاز. وكنقول ديما المشاهدين ديالنا الله يعطيني داكشي اللي كنبغي للناس كاملين، واخا لبعض البنادم سبحان الله العظيم. هنا دابا مشيت شفت العطريه ديالي صراحة كانت شوية بعيدة عليا. غادي ندير شوية الخرقوم، غادي ندير شوية ديال الكمون، الكمون اللي كثرت مع درت شوية من الاول وعاوتاني رجعت درتو، حيت الكمون فعلا كيعجبني صراحة. هنا شوية شوية ديال اسكنجبير، اللي ما بغاش يديرو بلاش. كاين اللي بغى دابا، اللي بالنسبة اللي عزيز عليه يدير غير الكمون والملحه، راه كيجي واعر، ما كذبش عليكم. وهنا غادي ملي غنسالي سميتو غادي هنا شوية د البزار، من بعد ان شاء الله غادي نديرو شوية ديال الملحة. الملحة ما تقويوهاش، حاولوا ما امكن لقى الانسان ينقص من الملحة احسن، كما كيقولوا ديما الاطباء السموم البيضاء، ولكن يعني الانسان باش ما لقى كيفاش ينقص حسن. وغادي نزيدو عاوتاني شوية الكمون هنايا، كاع ما عارفين بين الكمون. انا ما نكذبش عليكم، انا عزيز عليا، كنحماق عليه، كنحماق عليه. ما كاينش النهار اللي ما نشربش عشق ولا جوج عواشق ديال الكمون في النهار. يعني زوين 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 بزاف صراحة، كيعطي واحد البنه زوينة. وحنا صراحة حنا في الشلوح راه كنطيبوا به، كنديرو في الطاجين، كنديرو في الكوكوط، اي حاجة طيبنا كنديرو معاه. مازال هنا بالنسبة لا سميتو لا، انتم دابا معنا غادي نخلط هاد الصدر ديال الدجاج ديالنا ان شاء الله. باذن الله غادي نقلي واحد شوية وواحد شوية غادي نديرو في القطبان. كما قلت لكم ديك الساعة صورت ديك الاله العجيبة ديال سميتو، الساعة ما تصوراتش ليا. غادي ندير نص هكا وغادي نديرو نص هكا ان شاء الله. كما قلت لكم غادي نرافقو بشوية ديال الخضرة صوتيتها، خيزو والقرعه وشوية ديال وبطاطا شوية قليته، حيت الدراري كيبغيو بطاطا مقلية صراحة. وصراحة جا زوين، جا مقرمش وجا واعر، جا مقرمش زعما وجا واعر صراحة. الدنيا راه نقية تما، واخا حطيت المعلقة تما راه الدنيا نقية. هادشي اللي كاين. وعندنا هنا الخبز راه طحنته وانا ما شريتوش، وفعلا مع ديال الدار وجا زوين. طحنته اعز، درت فيه سميتو وخلطت معاه شوية من الداخل، درت معاه واحد جوج معالق خلطتهم معاه باش يتجمع شي شوية، درتو معاه من الداخل. وان شاء الله هنا غادي نزيدو واحد جوج بحال السيجار، 4 بحال هكاك، غادي نديرهم طوال بحال الصبعان. وهنا ان شاء الله باذن الله كما قلت لكم راه الخضرة ديالنا درنا شوية الشلاضه ما بين المطيشه والخس والخيار. هنا الخضرة اللي صوتيت ان شاء الله غادي القرعة وخيزو وبطاطا قليت شوية. درنا على حسب الفطور ديالنا مع بنادم الانسان صايم. وهنا دابا غادي تشوفوا سميتو ديالنا ها هو، ورافقتها بشوية ديال الزعلوك ديال القرعة الحمراء، راه كيجي زوين، كيجي واعر صراحة. هنا كنت صورته بحال الشورت ولكن جاني شوية صغير.